السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائنا المشاهدين في قناة الأمجاد. معنا النهاردة فيديو جديد بإذن الله، الغسالة الفريش 500. إيه أهم مزاياها وعيوبها وإزاي أحافظ عليها؟ أولا ميزتها حجمها صغير. الحاجة التانية جسمها من بره بلاستيك موصاج، يعني لا بيصدي ولا بيتاكل. الحاجة التالتة المروحة بتاعتها حجمها كبير لأن على دروبوكس أو جيربوكس طقم تروس. الميزة الرابعة فيها سعرها رخيص، يعني غسيلها فعلا غسيلها كويس وممتاز. فيها طبعا التايمر بتاع التشغيل اهو، بتاع تشغيل الغسالة. فيها محدد التوقيت بتاع درجات الغسيل. درجات الغسيل احنا قلنا قبل كده ان سرعة واحدة، انما فيها خفيف وفيها عادي. دوت الخفيف اللي هو ايه، بتشتغل مثلا فترة حوالي 10 ثواني وتقف 10 ثواني. العادي بتشتغل مثلا 10 ثواني وتقف 5 ثواني، فالدوران بتاعها بيكون زمنه أكتر بس. إنما خفيف وعادي السرعة بتاعة الموتور بتبقى واحد. التصريف بتاعي في نفس المفتاح ده بتاع النشافة. والغسالة كويسة وسعرها حلو. طب عيوبها بتشتغل حوالي 5 سنين من لحد 7 سنين كويسة، ما بتحتاجش حاجة. لما طقم الجير بوكس بيبوظ للأسف ما بنلاقيش كفنيين، ما بنلاقيش الطقم الأصلي اللي هو يشتغل كمان 5 سنين. الطقم لما بيجي بيشتغل حوالي سنة أو 10 شهور وبيعوز يتغير تاني. طيب ازاي احافظ على الغسالة بتاعتي؟ أول حاجة ما تقلش عليها، هي 5 كيلو، بحط لها ال5 كيلو. نشغل مع بعض ونشوف اهو. الغسيل بتاعها فعلا بيبقى نظيف وممتاز، بتشتغل اهي. مروحتها كبيرة، ده برضو ميزة فيها. كده على على العادي، وبتقف اهيت وترجع تشتغل الاتجاه التاني. في هنا وبر بتلم الوبر بتاع الوبر بتاع الملابس. والنشافة برضو شغالة، النشافة اشتغلت اهي. فالغسالة شغالة كويس الحمد لله. ازاي احافظ على الغسالة بتاعتي؟ اول حاجة لما اجي اخلص الغسيل حطيت فيها الكمية المناسبة بتاعتها، شغلت خلاص، خلصت الغسيل، بقوم باخد الغسيل وبحطه في العصارة. العصارة بحاول ان دايما يكون يا دوبك للنص كده، لان الغسالة بتبقى موتورها على سوسة النشافة. فلما بتقل عليها النشافة الكاوتش بتاعتها بتبوظ وبتنزل مية على على الموتور بتاع التنشيف، لان فيها موتورين، في موتور للغسيل وموتور للتنشيف. فبحاول ان انا ما اجيبش مية على المفاتيح عشان ما تعملش مس والمفاتيح ما تبوظش. يبقى انا بجيب الهدوم الملابس بقوم حاططها جت لحد النص، خلاص كفايه. ودايما الغسله بتبقى على عصرتين، يعني دي عايزينها تبقى قاعده. الغساله فريش، توشيبا، يونيفرسال، اي غساله هاف اوتوماتيك، الغسله بتبقى على عصرتين. بجيب الملابس وبعدين بشغلها. وطبعا في هنا مدخل الميه بتاعه للعصاره، وفي مدخل للميه لو انا عايز احط خرطوم بتاع للغسيل. فانا بحط الخرطوم بتاعي هنا. وممكن ان انا لو ما بحبش احط الخرطوم هنا عشان ما يسربش، ساعات الخرطوم بيبقى ضعيف، بقوم فاتح وبعد ما اديها لفة مثلا 5 دقايق او دقيقتين 3 بقوم جايب الخرطوم حطه، اشطف وارجع اكمل اكمل العصر تاني. لو انا عملت الغسلة على عصرتين وما جبتش مية على المفاتيح ان شاء الله بتعمر معايا. الجسم بتاعها قلنا بلاستيك فما هو الصاج، فده برضو بيطول في عمر الغسالة. طيب ايه اللي بيبوظ فيها؟ طقم الجيل بوكس لما بيبوظ بيتغير، بس طبعا قلنا ان هو ما بيعمرش اللي هو الطقم اللي بيركب جديد. والتنشيف لو انا ما تقلتش عليها هيعمر معايا باذن الله باذن الله. دي كانت الغسالة الفريش 5 كيلو. وان شاء الله معنا فيديوهات تاني باذن الله، ونتقابل مع بعض على خير. اترككم في رعاية الله وامنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.